ورابطة حقوق الإنسان ومكونات المجتمع المدني. نحن هنا الآن مع بعضنا، ما احناش باش نخطبوا. قلنا تحية لكم الآن. سيد العميد مرحبا. نحن الآن سنرفع العلم على أنغام النشيد الوطني الرسمي، ثم بعد ذلك كلمة موجزة للأخ الأمين العام مساعد الاتحاد العام لتنسيق الشغل الأخ سمير الشفي في موجزة ثم ننطلق في المسيرة، ننطلق في مسيرتنا. سامحوني قبل كل شيء نرحب ترحيبا خاصا بعائلة الشهيد اللي هي معنا متمثلة في أخيه متمثلة في أخيه وبقية أفراد عائلتي. انقلوا له براءه. محمد في قلوبنا، محمد في عقولنا، محمد في دمائنا، وانتم اخوتنا، وانتم والناس اللي تشوفون كلهم هذوم عائلتكم الكبيره، وان شاء الله نكونوا سند لكم في كل الاوقات. ونحن الان نحتفي باخينا وعزيزنا وشهيد. اذا نسمع بعضنا. لحظه اسمعوا. خليك اخرج. لا مش نرفع العلم، نرفع العلم على أنغام النشيد الوطني. قول له عمل نشيد وطني يا ولدي، قول له عمل نشيد وطني يرحموني. على اشبال الكشافه بشوف العلم. نزلوا جماعه الكل. خلينا نرفع العلم. هبطوا شويه هبطوا خليه يرفع العلم. هبطوا شويه عم نتكلم فيك سيسو. رفع العلم هبطوا شويه بالله خليهم كشافه. هاي هبطوا شويه. هاي اختي سامحني. هاي يا معلم اهبطي. خلينا نعملوا شرف على العلم السيادة الوطنية ونمشيو ننتظروا الأممية ونتبع كل من تمر. هاي فكرة. الحكومة احنا مسنينة لكن موقفها ضعيف ومتردد ولم يرتقي إلى مستوى بحضور وإلى الكشافة التونسية، بحضور أشبال المقاومة. نحن اليوم عيد الطفولة من أجل فلسطين. نريد أن نرفع علم تونس بأيدي أطفال المستقبل، شباب المستقبل، شباب المقاومة.